الصيف قد جاء، الجو جدا حار، نريد مثلجات باردة تزيل الحر. نفتح الثلاجة ننظر في الداخل، لا مثلجات فيها لكن يمكن أن لنصنع مثلجات. نصنع مثلجات، يمكننا صنع المثلجات. نمزجها معا، نمزجها معا، يمكننا صنع مثلجات. الصيف قد جاء، الجو جدا حار، صنعنا مثلجات والآن يزول الحر. مثلجات حلوة لذيذة جدا، مثلجات حلوة لذيذة جدا. هيا نأكل طعم اللذيذ، هيا نأكل طعم اللذيذ. الصيف قد جاء، الجو جدا حار، أكلنا المثلجات ونكدت كلها الآن. لنصنع المزيد أكثر بكثير، يمكننا صنع المزيد. هيا نأكل حتى نشبع، هيا نأكل كل شيء. أولاد سعداء، فتيات فرحات، أنت سعيد، أنا سعيدة.